ماشي ديك السيارة، ماشي ديك السيارة فين وصلنا الماء، ماشي ديك السيارة فين وصلنا الماء. شي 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 ديك السيارة فين وصلنا الماء، ما غتقدر توقف كاع. شي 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 سبحانك يا عظيم. حياتي في حياتي في حياتي ما شفتش هاد الامطار. كنظن ان فاس غتشوفوا الاخبار غدا، لان احياء غرقات، احياء غرقات. شوف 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 الامطار في مدينة فاس. شوف سبحانك يا عظيم. شوف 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 الطوموبيل فين وصل لها الماء، شوف شوف الطوموبيل فين وصل لها الماء. شوف هادي مونفلوري جوج، هادي مونفلوري جوج، راه امطار، راه الويدان، الواد هابط عندنا هنا، شارع بيروت. اوه امطار في حياتي في حياتي في حياتي في حياتي ما عمرني شفت هاد الامطار هادي. دخلت البرد. شوف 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 هاد السيارة هادي، شوف ما وقفات، رجعت marche arrière، ما قدرتش تزيد، رجعت marche arrière، لان الا زادت غتغرق. الماء تما وصل، يمكن غيدخل الديور، غيكون دخل الديور، لان هذا واحد الكارفور كيهبطوا منه جميع الشوارع، كيكبوا في هاد الكارفور هذا. الناس اللي ساكنة في السفلي غيدخل عليها الماء، الناس اللي ساكنة في السفلي غيدخل عليها الماء. شوف واحد الطوموبيل فين وقفات، راه الطوموبيل وقفات، راه وسط الماء. وقفات بيه الطوموبيل في وسط الماء. يا ربي السلامة يا ربي. ها واحد الكونغو، هاديك الكونغو وقفات بها، وقفات في وسط الماء، خصو اللي يدفعو. ارقام قياسية هاد النهار الليلة فاز، زعما راه امطار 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 غزيرة جدا. في حياتي في حياتي عندي 45 عام، في حياتي ما عمرني شفت هاد الامطار. شوف هاد الطوموبيل هادي دايرة، شوف شوف شوف، لا ما غادوش، ما غادوش، واد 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 جاري في وسط المدينة. سبحانك يا عظيم. وهذا راه صورت واحد الفيديو، واحد الغيمه قبيلة تقريبا ما يزيد على نصف ساعة. سبحانك يا عظيم، في حياتي ما عمرني شفت ديك الغيمه والبرق كيضرب فيها، يعني كانت غتكون هذه النتيجة. سبحانك يا عظيم. شوف شو الماء، شو الماء، شوف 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 هاد البلاصة راه ما يزيد على يكون مترو فيها. يا با حسن، خصك السداد من السرجم تزك كلشي معاك، ضرب الشلاط، انا كلشي بزك. الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد لله غير تدوز بخير وعلى خير، ما يتأذوش الناس. اما راه لان هذا الماء اللي كيهبط من هنا غادي يدوز نيشان في واحد الحي، نطلبوا ربي السلامة، نطلبوا ربي السلامة. مور الكونغو راه واقف كيستنى غير الامر، توقف الماء. نقصات الحدة الشتا دابا، نقصات الحدة الشتا، نقصات الحدة الشتا. السلامة يا رب، السلامة يا رب. هادي راه كنصوركم من البعيد يعني، وكنشوفوا من القرب. هذاك المحل اللي كتشوفوه راه مهزوز على الارض تقريبا من 1 متر. ها الطوموبيل بغات دوز، نطلبوا لها ربي السلامة تدوز بخير وعلى خير. شوفوها شوفوا الماء فين واصل ليها. الا قاس له الشاكمه تسدات غتوقف بها الطوموبيل، غير تسد له الشاكمه غتوقف له الطوموبيل. نطلبوا ربي السلامة. الا سدات له الشاكمه غتوقف بها الطوموبيل. شي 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 واحد وقفات به الطوموبيل، واحد سكتات به، واحد عاد كيدير la marche. راه زاد مشى، زاد مشى. هذا سكتات به الطوموبيل لانه ما عرفش التقنيات ديال السياره. normalement السيارة الا تسدات الشاكمه كتسكت. الا تسدات الشاكمه كتسكت، ها هو سكتات به. هذا خصو اللي يدفعو. سمحوا لي على ما كنجاوبكمش في التعليقات، لان هذا المنظر اللي كنشوف يعني سبحان الله ما عمرني شفتو، ما عمرني شفت هذا المنظر. سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم. هذا مول الطوموبيل ها هو هبط يدفع، ها هو هبط يدفع، ها هو طلق بوامور، هبطو صاحبو يدفعو، لأنه خصو يخرجها، خصها تخرج من الماء، خصها تخرج من الماء، عاد يدير en marche وتزيد بحال اللي دار الاخر قبيلة. الاخر حتى هو زاد وحتى قل من سوق المياه شوية وعاد دار en marche. سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم. هادشي وسي شعوش كيدير الاجواء عندكم تما. انا مونفلوري راه شنقول لك، راه في حياتي ما شفت هاد الامطار وواحد السرعة ديال الرياح والتبروري. تصور ان الماء دخل لينا الديور، حنا deuxième étage ودخل من السراجم الزجاج وكل شيء، ودخل دخل دخل الماء. امطار غزيرة جدا، طلبوا ربي السلامة. الحمد لله الوليدات ناعسين ما ساقوا خبار، اللهم لك الحمد. هما كنتخلعوا ليا، نتمناو ما تكونش خسائر كبيرة، لان على حساب هاد الامطار غادي نطلبوا ربي السلامة، لان هاد الماء كيمر باحياء، نطلبوا ربي السلامة. هذا غير اللي كاين في هاد البلاصة، راه اللي بلايص اخرين. ايوا الحمد لله، الحمد لله. الرياح هدات قبيلة، كانت رياح قوية جدا، الرياح هدات. واحد السيد ها هو فين حط الطوموبيل، ها هو شاف المنسوب المياه هبط، ربما عاد ركب باش يقطع. انا في نظري كنتمنى ما يقطعش، لان الا قطع غادي تسكتلو الطوموبيل. petit taxi، ها هو petit taxi دايز. ها قل من 700. قبيلة راني شفت، قلت لكم كما قلت لكم واحد المنظر ما عمرني شفتو في حياتي، ان واحد تصور البرق في واحد الغيمه تقريبا ما يزيد على نصف ساعة، ما يزيد على نصف ساعة. هذه ظواهر طبيعية. ديال الخالق، سبحان الله. وبا حسن، وكي داير الاجواء عندكم تما بن سوده؟ واش كاين هذا الشاب بن سوده ولا غير عندنا هنا؟ هادشي دابا فاس، هادشي فاس مونفلوري جوج. تبارك الله، امطار في حياتي ما عمرني شفتها. 45 عام في حياتي ما عمرني شفت هاد الامطار والسرعة ديال الرياح اللي كانت، يعني مدينة فاس امطار الخير والبركات. واد الشانطي تبارك الله ما شاء الله. هاد الكونغو غادي عاوتاني، هاد الكونغو غادي تسكت، راه المنسوب ديال المياه راه نقل الحمد لله. المنسوب ديال المياه قل، المنسوب ديال المياه قل الحمد لله. يعني على فاس كامل. تبارك الله ما شاء الله. والتبروري طاح، التبروري مجهد الحمد لله. راه عاد وكان صورت لكم قبيلة ديك الاجواء ما قدرتش نصورها لان كنت حاضي غير الشراجم، حاضي الشراجم وحاضي هنا والدو يمشي ويجي. اما كان صورت لكم الاجواء قبيلة، واحد الصوت سبحان الله. لان في ديك الدهشة ديال ديك الاجواء ما اش غتصور. وكان صورت لكم الاجواء قبيلة، ما شنقول لكم ما شاء الله. هادشي هاد الاجواء اليوم هادشي الان مباشرة من مدينة فاس. هادي غير واحد نقطة في مدينة فاس، نقطة في مدينة فاس من النقاط اللي موجودة. دابا يمكن الا درتو فاس غتلقاو كثار هادشي. نطلبو ربي السلام يا ربي تسلم. الاجواء هدات الحمد لله. نطلبو ربي الاحياء في المدينة القديمة تكون بخير وعلى خير، ما يكونش وقع هاد المياه، لان الا وقعت هاد السيول في المدينة القديمة نطلبو ربي السلامة، نطلبو ربي السلامة. شي يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. كانوا غيتلاقاو جوج طوموبيلات، كل واحد من نهار كانوا غيتلاقاو مع غاديين بالسرعة في الماء. هانتوما هذه مدينة فاس الآن. سبحانك يا عظيم، سبحانك يا عظيم. مدينة فاس. ركزت بالضبط على هاد البلاصة اللي كنصور لكم، راه ما مشيتش في بلايص اخرين، لان البلاصة هي الكارفور، واحد ملتقى الطرق، مجموعة الشانطيات كيكبوا في هاد البلاصة هادي، وهاد ال chantier كامل هابط في واحد، غيهبط في واحد السويقه، يعني راه غيهبط في واحد الحي، نطلبوا ربي السلامة. مونفلوري 2. الحمد لله قللت الحدة ديالها. هادشي مباشر الان، راه مباشر. هادشي في مدينة فاس. غتلقاو واحد الفيديو قبل من هذا كنوثق ديك الغيمه، قبل من هذا الفيديو تقريبا 20 دقيقة ديال البرق في غيمة واحدة في شرق مدينة فاس، وكنت منتظر ان غتوقع تتهاطل هاد الامطار، لان ديك الغيمه كانت كتنبأ بان هاد الامطار تتهاطل. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. مدينة فاس الآن مباشرة. الحقيقة أنا كتعجبني هذه الأجواء، ولكن نطلبوا ربي السلامة، طبيعية، ولكن نطلبوا ربي السلامة، نطلبوا ربي السلامة. أن المنسوب ديال المياه بدا يقل، لان كما لاحظتوا الماء قبيلة وصل حتى كان غير دخل ديك الفران en face معنا. شي في حي الزهور 2، الناس كتطلع فوق التروطوارات باش تدوز، كتطلع فوق التروطوارات باش تدوز. هادشي في مونفلوري 2. أجواء أجواء أجواء. قبيلة بحال قلتي إعصار اللي دايز، واحد السرعة ديال الرياح، واحد البرد. هبط المنسوب المياه دابا، هبط بزاف كاع. الحمد لله المنسوب المياه هبط بزاف، هبط بزاف. بلا السيارات ما كانتش كدوز. هذا غادي غير بشوية قبيلة وكنتزو تشوف، غادي بشوية غير سير ولدي راك دايز. كنسي قبيلة وتشوف عاد واش غدوز. عاد دابا صافي الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. الناس دابا كتمشي بشوية، خايفة لا تكون شي قادوس محلول ولا شي حاجة، داكشي باش كيمشيو بشوية، خايفين. مرة ما كاين لا قادوس لا والو، طريق امنه. الناس كتخاف دابا مع كيسجلوا، خايفين دابا مع ما عارفينش الطريق. هبط الماء دابا هبط، خايفين لا تكون شي قادوس ولا شي حاجة، داكشي باش كيمشيو بشوية. مازالين كيدوروا الناس يمشيو يدخلوا ينعسوا. الناس مازال كنا تكون غير اختها حيت فاس. خرجوا. كيشوف. شنو عنده؟ ها؟ شنو فيها؟ يا ربي السلامة. هاك غرق الناس. فاس، مدينة فاس، مدينة فاس مباشرة الآن. الحمد لله الآن الوضع هادئ، هدوء، هدوء تام الحمد لله، اللهم لك الحمد. نتمناو ما تكونش خسائر، لأن الأمطار اللي تهاطلات كنظن الأمطار اللي هبطات كنظن شفت اللي طاحت قبيلة غتكون خواتي اللي في الكراج يكونوا طرطخوا. مو في دوري جوج. أوضاع هادئة الحمد لله. دابا نسوب المياه هبط. قبيلة راه دخل، طلع حتى دخل الفران قبيلة، قاس الباب الفران وهبط. هذاك الفران اللي كتشوفوه مباشرة، هذا الفران اللي كتشوفوه قبيلة راه الماء وصل له الباب، طلع حتى الباب ديالو وضرب فيه. السيارات كانوا ما كيقدروش يدوزو قبيلة. اللهم لك الحمد، اللي جات من عند الله مرحبا بها. طبيعة الحال ليدو غتكون خلاص كارثة. خطيتها شي حاجة؟ شنو عندهم؟ تخلعوا. ربما اللي شاف هذا الفيديو في الاول غادي يشوف كيفاش كانت الامطار. دابا راه هدات، اللي شاف الفيديو من الاول غادي يشوف الامطار كي كانت، وما صورش عاد من الاول كاع، لان هاد المكان هذه نقطة سوداء، مدينة فاس، هاد مفترق الطرق هذا نقطة سوداء دائما. الإخوان تصبحون على خير، الحمد لله الأوضاع هادئة الآن وهدوء الأمطار، نتمنى يكون كل شيء بخير. ليدو حتى هي خطر، قالك ليدو خطر، يعني الفيضانات الناس غتكون عانت، بالخصوص اللي كاينين في ديك الأحياء ديال الصفيح، لكن مساكن ربما يكون طاح عليهم البني. donc هنا خصها، كنظن أن فاس غادي تتحرك اللجنة ديال اليقظة باش غادي تتحرك تشوف شنو وقع. تصبحون على خير.